السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي كل شيء. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعضنا فيديو جديد بغرزة جديدة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة جدا ليكم. بشتغل بيها بالعقدة السحرية. ببدأ اعمل عدد الصفوف بتاعتي 4 صفوف تزايد. ببدأ اعمل العقدة السحرية بتاعتي، بشتغل جواها 12 عمود. برجع في الصف التاني بعمل فوق كل عمود 2 عمود بلفة. برجع في الصف التالت بشتغل عمود عمود 2 عمود بلفة. في الصف الرابع برجع اشتغل 3 عمود وبعدها 2 عمود بلفة. هنا زي ما انتم شايفين اهو شغالة جوا العقدة السحرية اللي انا عملتها معاكم. بشتغل جواها 12 عمود بلفة، وباجي في اخر عمود، في اول عمود انا عملته هدخل في اخر سلسلة. ادخل اعمل منزلقة، وبرجع ارتفع 3 سلاسل واشتغل فوق كل عمود عمودين. ده بالنسبة للصف التاني هيبقى معايا 24 عمود. هنا زي ما انتم شايفين اهو الصف التاني بشتغل في كل غرزة بتقابلني 2 عمود بلفة. طبعا باجي اقفل الصف برضو، باجي في اول عمود انا عملته بدخل في السلسلة التالتة وبعمل فيها عقدة منزلقة، وبرتفع 3 سلاسل وبشتغل عمود عمود 2 عمود بلفة لحد نهاية الصف.
هنا زي ما انتم شايفين ده الصف التاني، بعد عدد العمدان بتاعتي هيطلعوا معايا 24 عمود. قفلت منزلقة، هرتفع 3 عمود بلفة، يبقى انا اشتغلت عمود، 2 عمود بلفة اهو، غرزة بشتغل فيها عمود وغرزة بشتغل فيها 2 عمود بلفة. ده الصف التالت في التزايد. هنا خلاص وصلت لنهاية تالت صف تزايد، برضو هقفله بمنزلقة في اخر سلسلة في العمود الاول، وببدأ التزايد بتاع الصف الرابع، هيبقى عبارة عن عمود عمود 2 عمود بلفة.
يبقى انا كده العينة بتاعتي ببتديها بعقدة سحرية، بشتغل جوه العقدة السحرية دي 12 عمود بلفة. ده اول صف، وتاني صف بشتغل تزايد، يعني فوق كل عمود 2 عمود. هيبقى معايا 24 عمود. تالت صف هيكون برضو تزايد، فوق كل عمود عمود، والعمود اللي بعده 2 عمود بلفة، يعني هيبقى عمود 2 عمود بلفة، عمود 2 عمود بلفة. ده الصف التالت. الصف الرابع هيكون هنزود عمود فردي، يعني هيكون عمود عمود 2 عمود بلفة. ده التزايد بتاع الصف الرابع. خلصت قفلت بمنزلقة، ارتفعت 3 سلاسل. هبدأ اشتغل في العينة بتاعتي او في الصف الجديد. بشتغل عقدة كلاستر، بشتغل عقدة كلاستر. انا كده الصف الخامس بتاعي بيكون عبارة عن عمود والغرزة اللي بعدها بشتغل فيها عقدة كلاستر. بدخل اخد 4 لفات واخرج منهم، وبرتفع سلسلة وبرجع في نفس الفراغ اعمل عقدة كلاستر تانية، اللي هو بدخل اعمل 4 لفات وباجي خارجة منهم كلهم اهو. برتفع سلسلة عشان اقفل العقدة، وباجي في العمود اللي بعده بشتغل عمود بلفة لحد نهاية الصف الخامس. هنا خلاص خلصت الصف الخامس بتاعي، اللي هو عبارة عن غرزة عمود بلفة والغرزة اللي بعدها 2 عقدة كلاستر. طبعا برضو بقفله بمنزلقة زي ما اتعودنا، اي صف بيتقفل بمنزلقة. ارتفعت 3 سلاسل، وهبدأ اشتغل في الفراغ اللي ما بين عقدة الكلاستر واختها 2 عمود بلفة سلسلة، 2 عمود بلفة سلسلة. يبقى انا اخر صف عندي في العينة بتاعتي بيكون عبارة عن ايه؟ بيكون عبارة عن عمود بلفة. بشتغل فوق كل عمود بيقابلني عمود بلفة، وفوق غرزة الكلاستر في الفراغ اللي ما بينهم بشتغل 2 عمود بلفة سلسلة، 2 عمود بلفة لحد ما اخلص الصف بتاعي.
انا خلاص خلصت الصف بتاعي وخلصت شكل عينة. اتمنى تكون عجبتكم واتمنى يكون الفيديو واضح وتكون الغرز واضحة. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.